أهلا بكم من جديد في الجلسة الثالثة ضمن منتدى فلسطين للنشاط الرقمي رقمنة فلسطين بين التهديدات والفرص 2020. تشاهدون عبر شبكة وطن الإعلامية على تلفزيون وطن وإذاعة وطن FM، وعبر أيضا موقع وكالة وطن الأنباء مباشر على الفيسبوك، وأيضا عبر موقع مركز حملة على الفيسبوك. قد فتح الاقتصاد الرقمي الفرص أمام الشباب في جميع أنحاء العالم لتحدي البطالة والتغلب عليها. في المقابل يواجه الشباب الفلسطيني تحديات عديدة في هذا المجال بسبب سيطرة الاحتلال الإسرائيلي على البنية التحتية التكنولوجية في فلسطين وحرمانهم من أبسط الحقوق في التنمية الاقتصادية، عدا عن انصياع الشركات الكبرى للحكومات القوية مثل حكومة الاحتلال. ولكن من جانب آخر يقوم الرياديون الفلسطينيون بتطوير حلول تكنولوجية تتحدى الصعوبات وتتغلب على القيود. نسلط الضوء في هذه الجلسة الحوارية على الأعمال الريادية والإبداعية في فلسطين بمجال التكنولوجيا، وسنطلع على نماذج ملهمة للتنمية الاقتصادية الرقمية. اسمحوا لي أن أرحب بضيوفنا اليوم للنقاش في هذا الموضوع: السيد سري طه، استشاري رئيسي في مومنتوم لابس، وسيحدثنا عن تحديات التجارة الرقمية في فلسطين. أهلا سيد سري، طبعا عبر تقنية السكايب نرحب بضيوفنا اليوم. وأيضا نرحب بالسيد سام بحور، وهو شريك في إدارة شركة إدارة المعلومات التطبيقية، وسنحاور عن المنصات المالية العالمية وتواطؤها مع الاحتلال الإسرائيلي. كما ينضم أيضا لنا عبر تقنية السكايب السيد منير قليبو، وهو ممثل منظمة العمل الدولية في فلسطين، وسيحدثنا عن الرقمنة وتأثيرها على سوق العمل الفلسطيني والعالمي. أهلا بكم ضيوفنا الكرام. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. تحياتي لكم جميعا، أهلا وسهلا بكم طبعا عبر سكايب. طبعا نحن بالبداية سألنا الشارع الفلسطيني: ما رأيك بأن تتوجه فلسطين للتجارة الإلكترونية؟ وهل يؤثر ذلك بشكل إيجابي على سوق العمل في فلسطين؟ وهل تتواطأ منصات التواصل مع الاحتلال؟ وهذه كانت إجابات الشارع الفلسطيني. دعونا نشاهدها سويا ونعود لبدء الحوار. التجارة الإلكترونية بدك يكون في مصداقية في المواقع اللي أنت بدك تتعامل معها. هلكت يعني في أمور كثيرة إحنا يعني ناس عاديين بيجوز بيجهلوا هذا الأمر، تمام؟ بجوز بيلزم انه يكون في عندنا توعية لهذا الامر، كيف نتعامل مع التجارة الالكترونية. طبعا يعني لو تكون في مصداقية مع هاي المواقع انها تكون تمام، الكل راح يتجه عليها. تجارة الاونلاين راح تزيد بما انه كل الناس في بيوتها، وانه الناس ما راح تطلع ولا تروح ولا تيجي، فراح تصفي انها بتوصي كل شيء اونلاين، ما راح تطلع. بصراحة ما بتسوق الكترونيا انا، بس بشجع لانه يعني الواحد ما بصير انه يطلع من البيت، يفضل انه يعني الواحد يجيب اي شيء يكون اونلاين، بس يعقم الاشياء لما يجيبها. وضعنا الحالي هاي التجارة بتستفيد اكثر شيء، فمثلا بقول لك ممنوع التجول، خلص الكل على الاونلاين، يا اتصالات هاتفية، فهاي بتسهل على البني ادم انه ما يتنقلش، يعني اسرع او شيء هيك. من ناحية صحية الاشي حسن انه يكون في تجارة الكترونية وتوصيل لباب البيت بدل ما المواطن يطلع، بس لازم يكون في عليها رقابة اكثر. فهمت؟ انه قد ايه سعرها الحقيقي وقد ايه انت بتبيعها وقد ايه اجرة التوصيل وقد ايه فعلا اجرة التوصيل يعني تكلفتها الحقيقية. فاهم؟ يعني التركيز لازم يكون على قد ايه فائض القيمة. بالرأي يكون في توصل، يعني مثلا يعني هلا تسكير البلد ضل اسبوعين، انا ممكن تتطور الامور لاكثر، ممكن الامور تتطور اكثر واكثر، لانه جاينا اسوء والعلم عند الله. يعني فهمت علي كيف؟ يعني احنا بنشجع التجارة الإلكترونية عشان هذا الشيء؟ طبعا أكيد. طيب
أهلا بكم من جديد جميعا، وأجدد ترحيبي بالضيوف الكرام عبر تقنية السكايب. وهنا سأبدأ معك سيد سري طه عن أكثر الانتهاكات التمييزية وعدم المساواة التي تمارسها الشركات المالية العالمية فيما يخص طبعا يعني التجارة الإلكترونية في فلسطين. أول شيء مرحبا وشكرا على الاستضافة. شكرا حملة للشغل الرائع اللي دائما بتقوموا فيه. بتمنى السلامة لجميع الشعب الفلسطيني فترة وبتمر إن شاء الله. أنا صراحة راح أحكي أكثر على الريسيرش اللي إحنا قمنا فيه لحملة. بتوقع أستاذ سام راح يحكي أكثر على تواطؤ المؤسسات المالية بالاحتلال. فإحنا قمنا مع حملة بعمل ريسيرش عن التجارة الإلكترونية. نعم. ديجيتال اي كوميرس بفلسطين. لما نحكي ديجيتال اي كوميرس بفلسطين احنا بنحكي عن 3 شغلات رئيسيه. بنحكي على الفيزيكال جودز، انه وي ترانسفيرت الناس تشتري اشياء اكل طبيخ وات ايفر اواعي اونلاين، او الكترونيك برودكتس سوفت وير كتب ريسيرش، او سيرفيسز فريلانسرز ناس بتشتغل اونلاين. لما جينا اشتغلنا التقرير لحمله بنهايه سنه 2019 اشتغلناه من 2 بروسبكتس. اول شيء اشتغلناه من التوب داون، انه جينا نطلع على الناس اللي عم بتبيع اونلاين، كيف عم بتبيع اونلاين، ايش المشاكل اللي عم بتواجهها، عم تقدر تستخدم كل التولز المتاحه اونلاين او لا، والناس اللي عم تشتري اونلاين هل كل المنصات عم بتوصل لفلسطين او مش عم بتوصل لفلسطين. وكمان جينا نطلع على الاونلاين ماركت بليسز، هل فلسطين كبلد هي ليستد او مش ليستد، هل بامكان الناس انها تقوم بانشاء فيرتشوال ستورز تبيع فيها اونلاين او لا. من الناحيه الثانيه طلعنا من توب داون، واللي قام بهذا الشغل اغلبيته هو زميلي زين ابو دقه وهو اقتصادي. جينا طلعنا على الناس، على البيرتشيسنج باور تبعهم، على مدخولهم. جينا طلعنا على الديجيتال ريدينس، انه هل كل الناس انترنت، كل الناس قديش البانكينج سيكتور، الشباب والنساء قديش مشمولين في انهم عندهم حساب بنك. وجينا طلعنا على اللوجيستكس، على الامور اللوجستيه اللي لها علاقه في البريد، في الادريسنج سيستم، في تسميه الشوارع، في ترقيم البنايات، واخر شيء طبعا على الليجل والبزنس انفايرمنت. هيك بشكل عام احنا قمنا بعمل الريسيرش، وطبعا في بالاخر توصيات يمكن اقدر احكي عليها بالاخر. أكيد أنا رح يعني أجمع كمان شوي لموضوع عدد صفحات التجارة الإلكترونية سري وارتفاع عددها بشكل كبير ورواجها في الوقت الحالي. بس بما أنه بدأنا بموضوع الانتهاكات رح أتحول للسيد سام بحور وأسأله عن موضوع الانتهاكات وكيف يعمل الاحتلال على تضييق الوصول بحرية إلى الخدمات المالية الدولية المستخدمة لأغراض التجارة الإلكترونية. سيد سام أهلا بك من جديد. هل الشركات المالية مثل باي بيل مثلا وغيرها متواطئة حقا مع الاحتلال؟ شكرا لك وسلام للجميع. نعم. الموضوع الجلوبال فاينانشال بلاتفورمز اللي هم الأنظمة العالمية اللي بحكم موضوع تحويل المصاري من طرف إلى طرف، هي قضية عالمية مش قضية محكومة في موضوع الاحتلال. الشركات العملاقة في العالم اللي بيكون في هذه الخدمة هم خدمات جاية من شركات غير إسرائيلية. بالأساس اللي فضلتي فيه اللي هو باي بال، شركة أمريكية، أكبر نظام عالمي اللي بحكم موضوع تحويل المال. أعتقد أنها مهم أن نفهم أن القضية البيمنت سيستم مش فقط انه بدي ابعث لك 20 شيكل فبدي الاقي طريقه اونلاين اعملها. في انواع من الانظمه العالميه لتحويل المال، يعني ممكن يكون في بلاتفورم معين اللي بخليني استثمر في الشركات، بلاتفورم ثاني بخليني اقوم في حمله ماليه لقضيه معينه، وايضا في ان تحويل المال من طرف الى طرف. إذا بنركز على موضوع تحويل المال من طرف إلى طرف، أساس العمود الفكري تبع هذا النظام العالمي هو النظام البنكي في كل بلد. إذا النظام البنكي في كل بلد متماسك ومتلائم مع القوانين العالمية للبنوك، احتمال أكبر بكثير أن أي خدمات بيستعمل النظام البنكي تكون هي أيضا متلائمة مع القوانين اللازمة. علما ان النظام البنكي الفلسطيني من
أشهر الأنظمة البنكية في المنطقة إذا مش في العالم، اللي هي متلائمة مع القوانين الدولية اللي هي اسمها بازل 2 وبازل 3. هذول قوانين عالمية. النظام البنكي الفلسطيني 100% داخل في هذا المنظومة العالمية للنظام البنكي. فغريب جدا أن أي شركة زي شركة باي بال في أمريكا أو أي شركة ثانية، في تقريبا 20-30 منافس لشركة باي بال أيضا، أن يستخدموا زي ما باي بال استخدمت معنا في النقاش، أن أول خطوة خاكوا أن النظام البنكي الفلسطيني مش متلائم. أخذتنا 5 دقائق أن نوريهم أن مش بس متلائم، ولكن هي فيها نوع من الإبداع في طريقتها في ملائمة القوانين العالمية. يعني معيقات توضع يعني من قبل الاحتلال في هذا الموضوع. نعم. العلاقة مع الاحتلال اجت بشكل غير مباشر. كيف؟ أعطيك المثل اللي استعملناه في الحملة على باي بال. يوم درسنا باي بال من جوا الشركة لنفهم إذا الموضوع مش موضوع النظام البنكي الفلسطيني مش متلائم، شو المشكلة في داخل الشركة. لقينا في أكثر من 70 واحد داخل شركة باي بال، كثير منهم في أمريكا بس بعضهم بيشتغلوا في فروع لباي بال في إسرائيل، هم في دائرة المخاطر في داخل باي بال. يعني هم اللي بعطوا نصائح لشركة باي بال على وين في مخاطر. طلع 70 واحد جاي من إسرائيل، والجزء الأكبر منهم في قيادة العمل المخاطر في داخل باي بال هم كانوا في الجيش الإسرائيلي، كثير منهم في المخابرات الإسرائيلية. فالتفكير إن هناك في تأثير طبعا على الشركات العالمية من عناصر إسرائيليين خلفية مخابرات في داخل هذول الشركات. فما بنشوف العقبة أمامنا الاحتلال بشكل مباشر، بنشوفها غير مباشر من خلال القرارات الشركات العالمية بأخذوها. أنا رح أجمعك أستاذ سام لموضوع جهوزيتنا في فلسطين للانتقال للتجارة الإلكترونية العالمية، لكن بدي أجدد ترحيبي مرة أخرى بالسيد منير قليبو. في النظر إلى الزيادة السنوية أستاذ منير لنسبة البطالة في فلسطين وصلت ل 26% تقريبا، هل يمكننا حقا الحصول على وظيفة بكبسة زر كما يعتقد، وما هي التطبيقات التي تتيح ذلك؟ مساء الخير مرة ثانية لجميع الإخوان المشاهدين والمشاهدات. طبعا من منظور منظمة العمل الدولية أنت عم بتكون كثير متفائلة لما بتقولي 26%. أعتقد في الآونة الأخيرة وبالتحديد في الأسبوعين الماضيين الموضوع الضعف بالضفة الغربية تحديدا وبالقدس الشرقية، وأعتقد أنه كثير هناك في ظلم وفي إجحاف، واعتقد هناك في عزوف من اصحاب وصاحبات العمل على الالتزام بدفع الاجور بالدرجه الاولى للموجودين. حاشانا عن الموضوع هم الاخوان والاخوات اللي بيشتغلوا كمان بالمياومه، وهدول اصبحوا مين من الدخل. طبعا احنا بانتظار الاحصائيه النهائيه بخصوص الحاله التي نعيشها اليوم من قبل الاحصاء المركزي حول نسب البطاله بعد الحاله هاي. أكيد. طبعا في هالظروف هاي كمان بنوجه اهتمامنا ولازم كمان نهتم، لأنه بنحكي عن العودة إلى الإنسانية والوجه الإنساني لكل موضوع العمل والأعمال وسوق العمل. إخواننا وأخواتنا الموجودين حاليا بالمستوطنات الإسرائيلية وبالداخل الإسرائيلي هناك تقريبا 80,000 عامل وعاملة اتخذوا على عاتقهم وعاتقهن أنهم يروحوا لإسرائيل لمدة شهرين. حصل بالأمس أنه حالة شك بأنها تشتكي من وباء الكورونا، الحمد لله ما طلعت الحالة كذلك، لكن شفنا كيف المشغل الإسرائيلي والسمسار كمان دخلوا بطريقة رسمية وزتوا العامل على الحدود بدون إجراء أي اتصال والتنسيق مع الجهات المعنية. هذا مخيف الحكي. فقبل ما نطلع لموضوع إيش بدنا نعمل باللي بدنا نشغلهم لازم نكون واعيين جدا ونرجع. أعتقد هذه فرصة اجتنا كمان احنا كمجتمعات دوليه وليس فقط فلسطينيه وعربيه اقليميا انه نرجع للوجه الانساني للموضوع. الوجه الانساني بتطلع له منظمه العمل الدوليه بموضوع المنصات الرقميه والاقتصاد الرقمي بشكل جدي. انا بنصح كل الاخوات والاخوان اللي معنا كمان ساري وسام هم الاصدقاء واعزاء وشركاء تنمويين وحضرتك انه انا التزام عليكم بدي اجي على المؤتمر ومعي وثائق مهمه. من اهم الوثائق اللي كنت احملكم اياها
هو وثيقة منظمة العمل الدولية بعد 100 سنة من خدمة منظمة العمل الدولية للصالح العمالي وللكرامة الإنسانية وللعدالة الاجتماعية. هناك فصل كامل عن الاقتصاد الرقمي، وهناك فصل كامل عن الديسنت ديجي ورك، ليس فقط ديسنت ورك إنما ديسنت ديجي ورك، يعني عمل لائق افتراضي الكتروني رقمي. وهون بتيجي كثير من التوصيات اللي احنا بنركز كمنظمه عمل دوليه على ضروره الاستعداد لها، ليس فقط على صعيد السياسات والقوانين والإجراءات، انما تحقيق ادنى ما يمكن تحقيقه في العداله الاجتماعيه، الا وهو العمل اللائق. للاسف الشديد كثير من الابحاث اللي عملناها، وعندنا بحث حديث جدا بحب اشاركه معكم، لانه 5000 عينة أخذت عالميا من ناس بيشتغلوا في مجال الاقتصاد الافتراضي، الاقتصاد الرقمي. لقينا إنه شيء أساسي كان غياب حق العمالي، غياب لمفهوم من هو المشغل ومن هو المشتغل، صحيح. ومن هو المشغل ومن هو المشغل الذاتي. وهذا يزيد من فرضية الانتهاكات للتجارة عبر هذه الطريقة. الانتهاك كان رهيب على صعيد النتائج اللي طلعت، لو بحب كنت أحطها للجميع يشوفوها صادمة. لأنه لقينا إنه أكثر من 60% يتقاضون عالميا فقط من خلال الاقتصاد الرقمي والافتراضي فقط، نسبة كبيرة هذه أستاذ منير، الحد الأدنى من الأجر وما دون، وخاصة في الدول النامية، الدول الثالثة اللي هي الهند والصين تحديدا، والمناطق اللي بيشتغلوا. وكمان غير هيك انتهاكات على صعيد العمل اللائق، لما أقصد فيها ساعات العمل، الحماية الاجتماعية، الضمان الاجتماعي، العمالة ذوي الإعاقة ودائرة البال على إدماجهم في سوق العمل والقرارات، تهيئة المجتمع العمالي. لما بقول لك بده يكون في 50,000 وظيفة بدها تختفي من عالم الأعمال، مين عم بيحضر الجيل الجديد لل50 وظيفة البديلة اللي بدها تيجي، اللي بدها تكون معظمها في العالم الافتراضي والرقمي؟ وهون بنلاقي حالنا قدام معضلات كثيرة كمنظمة عمل دولية. بحب دراستنا تنحط وتوصياتنا تنحط، لأنه فلسطين اللي ذكروا الإخوان غاية بالمأساة إنه إسرائيل تضلها على بعد التقن اللي بتقدم لنا وتعاقبنا كل شوي وتوقف إمكانياتنا ومواردنا المالية وتمنع عنا البث العالي، الخدمات اللي بيأدوها من خلال الجي 4 للجي 3 تلعب فينا زي ما بدها. ثبت بفلسطين، يعني إن أنت لو توجهنا إلى غزة والسكاي جيتس بغزة، شيء بيخوف الإنجازات الفلسطينية. في العالم كله بيحكي عماله على قديش إمكانية فلسطين الضفة الغربية وغزة بإملاء فراغات كثيرة، وبالتحديد مأساتنا مع خطة ترامب ونتنياهو كانت إنهم كانوا لو مشيت الخطة كما كانوا بيريدوا قبل شهر كانوا هم اللي يحتاجوا بالقليل ل 5000 متخصص ما بين تكنولوجيا المعلومات والاتصالات يروحوا على السوق الإسرائيلي ومستعدين ياخذوا. شوفي هالمأساة، إنه إسرائيل بتصفي بأسوأ الاحتمالات ماخذ الأرض وضرب العرض وعامل الحصار وعامل الجدار وعامل المنع، ومش هي السبب وراء الفقر وراء البطالة. وبالرغم من هيك بتقول لك لا، الفلسطينيين مش رح يكون في عندهم بطالة، لأنه إحنا عندنا استيعاب ل 5000 شخص مهيأ ناخذهم للسوق الإسرائيلي وليس للسوق الفلسطيني، ناخذهم افتراضيا بدون كرامة إنسانية، بدون حد أدنى بدون حقوق، بدون عمل لائق، بدون حقوق، انتهاكات، لا في تشريع، لا في سياسات، لا في إجراءات. بعدين اللي بيخوف إنه هذا كله الرقم اللي بيصير ببعد السياسات والإجراءات وتنوع البروتوكول العالمي ما بين الدول المتعاملة مع بعضها البعض، بيصيروا يبعثوا لبعضهم مصاري، بتروح هيبة وزارة الاقتصاد ووزارة المالية ووزارة العمل بحصر مضبوط قديش نسبة العاطلين والعاطلات عن عمل. في ناس عم بتواصلوا عن طريق ثالث ورابع وبنوك ومؤسسات مصرفية وعم بيدخلهم مبالغ رهيبة، لكن لا بدخلوا على نظام ضريبي ولا على نظام بنكي، ما بيتم إحصائهم. نعم صحيح. فبالتالي أنت بتقولي عندي إحصائي بيقول إنه عندي بطالة عالية، لكن والله بتكتشفي إنه ناس عم بيشتغلوا من البيت وبيجيهم مصاري من مصادر غير معروفة،
وبالتالي بتلعب وهم اصلا محسوبين على بند البطاله. صحيح. طيب على اي حال احنا طبعا بنتابع ايضا تعليقات الناس على الفيسبوك مباشر عبر شبكه وطن الاعلاميه وعبر موقع مركز حمله. مثلا امجد القواسمي يقول عبر المباشر: من اهم التحديات التي تواجه التجاره الالكترونيه تحكم الاحتلال وحجزه للطرود والبضائع التي تصل عبر البريد، وتصل احيانا فترات الحجز لعده اشهر وقد تمتد لأعوام، وبالتالي تساهم في تقليل التوجه نحو هذا النوع من التجارة رغم ميزاته بالعالم. هون بدي أرجع لساري طه. ساري، يعني عندنا عدد كبير من صفحات التجارة الإلكترونية وبتلاقي رواج طيلة الوقت. برأيك التحديات اللي بتواجهنا في تنظيم هذا النوع من أنواع التجارة كيف ممكن مثلا للسلطة الفلسطينية والشركات والأطراف المعنية ضمان الحقوق الرقمية لمستخدمي هذه المواقع؟ شكرا. اول اشي بدي احكي انه اول اشي برجع بنصح الكل ينزل تقرير حمله اسمه ممنوع الوصول بالعربي او اكسس دينايد انجليزي الاي كوميرس. انا بعرف كتير ناس كتير شباب بحاولوا يشتغلوا على شركات ستارت اب اونلاين كتير استفادوا منه، واي حدا بده يطلع على هذا الموضوع كل شيء موضح فيه. هلا بالنسبه للناس اللي بتبيع اونلاين، فانه خلينا نفكر كيف الناس عم بتبيع اونلاين. في ناس بتكتفي بانها تنشئ صفحات على الفيسبوك او انستغرام، وبيكون الباقي الامور مانيوال، انه بتبعتي مسج ببعثوا لك البرودكت. المشكله بهاي الامور انه اذا بتطلع مين اغلبيه الناس اللي بتشتغل هيك، هي سيدات من المنزل. وزاره الاقتصاد عندنا ما بتسمح لشيء اسمه هوم بيست بزنس، يعني ما مستحيل حدا ومن هو بيته يقدر يسجل شركه. فصعب انها تحصر هاي البزنسز، وراح يضل هاي البزنسز انفورمال. فعشان تكون انفورمال on a policy level على مستوى سياسي لازم انها تندرس بالضبط، يعني ينعمل حصر ريسيرش كامل مين هي الصفحات اللي بتبيع اونلاين، ايش بتبيع اونلاين، ايش انواع المواد، ايش الكواليتي، هل فيها ضرر على الهيلث اذا كانت اكل او ما فيها اكل. الفيوتشر تبع المستقبل تبع المطاعم والفود ديليفري ممكن ما يكون في مطعم اصلا. يعني ممكن انت بس تدخلي على ابلكيشن معينه تلاقي نوع اكل معين وتطلبيه وما يكون اصلا يعني عارفه انت من وين جاي. هلا النوع الثاني من التجار اللي بتبيع اونلاين هي ناس بتروح بتسوي شيء اسمه ستور فرونتس. فلما تسوي ستور فرونت هون بدها تنقي اكثر من نوع من التكنولوجي. في اشياء في تكنولوجي اسمها ماجنتو، في شيء اسمه وي كوميرس. ممكن ساري توضح لنا الستور فرونت ايش هي للساده المشاهدين، كيف هذا النوع بيكون؟ الستور فرونت انك تعملي محل الكتروني اونلاين كامل اللي هو فيه انفنتوري، زي عندك مخزن بتحطي ليست لكل الاشياء اللي عندك اياها. تعرضي البرودكت زي ما بدك، الناس تدخل تشتري، بتحط بيمنت كارد، بنزل من عندك من الانفنتوري لحاله بيعطي اوردر لعامل في المخزن يروح يقيمه، بيعطي كمان اوردر اوتوماتيكلي لشركه التوصيل بتيجي بتاخده. فكل العمليه مأتمته بالكامل. طبعا احنا عندنا هون اخر جزء منها غير مؤتمت، وهذا يدل بالفاينانشال ستيتمنتس تبعت الشركات اللي تشتغل بالاي كوميرس، لانه اغلبيه الدفع عندنا وليس فقط في فلسطين ولكن في اغلبيه الدول العربيه ودول العمل المالي هي نقدي كاش. مشكله النقدي كاش انه هذا ما بدخل بالريفينيو او التيرن اوفر تبعت الشركات. مزبوط، ما عندنا الاي باي احنا مفعل بشكل كبير في فلسطين والدول العربية. بالضبط صحيح. هلا اكثر بلاتفورم عم تنجح عالميا، وانا بنصح الكل انه اذا بده يسوي ستور يستخدمها، هي شركه كنديه اسمها شوبيفاي. شوبيفاي بتعترف بفلسطين باي ذا واي على الويب سايت تبعها، بس فيها مشكله واحده انها ما بتعترف بالبيمنت جيت اواي تبعت بنك اوف فلسطين. مع انه انا سمعت مش متاكد 100% انه بنك فلسطين حاول انه يدرج البيمنت جيت اواي تبعته على شوبيفاي انه تو بي انتجريتد لما انت تسوي ستور، بس لساتها مش موجوده. الاشياء الثانيه اللي مش موجوده هي اشياء لها علاقه بالديجيتال كرنسي. طبعا احنا عندنا سلطه النقد مانع استعمال الديجيتال كرنسي اي ما كان نوعها، ولا لا اما لتريدينج او لانك الواحد يشتغل فيها. في كمان شركه اسمها تو تشيك اوت، اظن لها مقر بعمان، اظن هي امريكيه،
بس هاي مشكلتها انه احنا كفلسطينيه صعب الطلب كتير صعب، لانه عشان قصه الماني لوندرينج والتيروريزم والارهاب اللي بيضلوا يتهمونا فيها دول العالم بفعل اللوبي الاسرائيلي الصهيوني، فانه كتير صعب انه يقبلوا اي ميرشنتس. بس انا بعرف، سمعت عن ناس انهم بيبيعوا كورسات انجليزي اونلاين في الخليج العربي وقدروا ياخذوا موافقه من تو تشيك اوت انه كبيمنت بروسيسور. هلا انا برايي انه كسياسيا لازم انه نتطلع انه هذا هو المستقبل، انه الناس تبيع اونلاين، الناس تشتغل اونلاين. انا بوافق استاذ منير انه كتير الشغل اونلاين بتضر بالشخص، وهو هذا الجيج ايكونومي اللي هو بسموه لونلي ايكونومي. كمان بيكون الشخص انه بيصحى اذا بيشتغل، اذا ما بيشتغل يعني هو مش بارت من المنظومه، فبيضله هيك وحيد وبيقاتل وفي كومبيتيشن كتير عاليه وامور زي هيك. تمام، فلازم يتم تنظيمه. الاشي الاخير بدي احكي عنه، احنا عندنا كمان الفريلانسرز اللي بيشتغلوا اونلاين. في عندنا حوالي 3000 فريلانسر بفلسطين على freelancer.com مسجلين، وفي حوالي 2000 على ابورك. بس اغلبيه هاي الاكونت مش اكتف، بس فيها كتير اكتف. يعني اكونت وهميه ولا اغلبيتها بتكون، ولا هي اصلا موجوده بس اصحابها ما بيستغلوا؟ هلا الموجوده واصحابها بيستخدموها رح تقدري انت تشوفي، لانه بتشوفي قديش سووا مصاري، قديش عندهم كومنت، قديش عندهم ريفيو. لانه عشان الواحد يبني بروفايل ويزيد شغله فلازم اكشلي يشتغل على بروجكت وياخذ جود ريكومنديشن من الناس طبعا. بس المشكله تبعت هاي الاكونتات كانت زي ما حكى سام كمان، انه باي بال ما بيقدروا يفتحوا اكونت، وهي الويب سايت بتتعامل بس مع باي بال. بس التقرير تبعنا بيوضح انه كيف احنا كفلسطينيه انه دائما بنلاقي حل. يعني في اشياء تانية، في اشياء زي بايونير بيبعتوا لفلسطين، في ناس بيفتحوا حساب اكونت في الاردن، في ناس بيستخدموا اصحابهم الساكنين بالقدس او بالداخل المحتل. فعندنا كل هاي الامور كامله اللي لازم ناخذها بعين الاعتبار. تمام. يعني أنا هون بدي أنت الأستاذ سام أسأله إذن عن قديش إحنا فلسطينيا جاهزين للانتقال للتجارة الرقمية، قديش قدراتنا على الاندماج في الاقتصاد الرقمي العالمي أستاذ سام؟ هذا سؤال الساعة المضبوط. نعم. أنا وجهة نظري اللي حكاه أمجد على الأونلاين كومنت اللي قريتيه قبل شوي هي لب الموضوع. العالم الارتفاض الفيرتشوال وورلد، الاونلاين وورلد ليس فقط اونلاين، ما في شيء اونلاين بدون ما يكون في ربط في الواقع. على سبيل المثال العامل اللي بده يجي على المكتب لازم ياخذ الشوارع، لازم يقطع حواجز. الشخص اللي بده يربط على الانترنت عالميا لازم ياخذ خط، هذا الخط محكومه من اسرائيل في الاخر واحنا تحت الاحتلال. اذا انا بدي اشتري شيء لازم توصلني الطرد، لازم اقدر ابعت طرد. فهي زي ما عم نسمع اليوم مع كورونا على نظام المستشفيات، هي مش فقط دكتور شاطر، النظام كله لازم يشتغل. صحيح. ونفس الشيء في الاي كوميرس، في الشغل الاونلاين لازم كله يشتغل مع بعض. انا في وجهة نظري احنا جاهزين لحد ما. يعني انت بتقصد ما عندنا شيء منظم كلنا مع بعض، كل حد بيشتغل لحاله؟ جزء منها جبناها على حالنا، يعني ما استخدمنا آخر 25 سنة عشان نبني الأنظمة اللازمة بالطريقة اللازمة ضمن ظروفنا. نعم. جزء منها مجبورين إحنا من خطوات الاحتلال اللي بتوقف قدرتنا على بناء النظام، وأساسها أنا في وجهة نظري لأن لو حلت كل هذه المشاكل بظل في لب الموضوع. لب الموضوع هل عندنا شيء نبيع للعالم كسلع أو كخدمة؟ حكى عنها ساري قبل شوي موضوع الفريلانسرز، كثير من هذول الفريلانسرز كثير منهم في غزة، كثير منهم ترانسليترز، مترجمين. أنا بستخدم مترجمين أونلاين. المستوى العلم في الترجمة لكثير من هذول الناس أقل من حد الأدنى. يعني قصدك ما عندنا قدرات كوادر بشرية خلينا نسميها موائمة للاندماج بالاقتصاد الرقمي العالمي. هذا أنا بالنسبة لي لب الموضوع. إن كان المترجم أو كان حتى المؤسسات اللي بنتج. يعني إذا أنا بنتج سلع وبعرفش أسوي باكجينج إلها عشان أغلفها الصح عشان أوديها بدون ما تكسر الكاسة، معنى أنا ما عندي شيء أبيع للعالم. وتركيزنا في هذا المرحلة لازم يكون داخلي. كيف أنا بطور بضاعتي، كيف بطور خدماتي عشان فعلا أعرف أنافس في العالم. كدرجة ثانية بيجي
كيف بدي أوصل هذا الخدمة لبرا. وهناك اللي حكينا فيه اليوم موضوع الباي بال وغيرها، في بعض التحديات وإحنا عم بنخاطب هذول التحديات، بس نقدرش ننسى إن في الآخر لازم يكون عندنا سلع وخدمات منافسة اللي نقدر إحنا ننافس في هذا الاقتصاد العالمي. نعم، يعني مهم جدا هذا الحديث عن الكوادر البشرية وضرورة تطويرها أكيد أستاذ سام. هون يعني بصراحة بخطر لي سؤال للأستاذ منير قليبو مرة أخرى. فلسطينيا إحنا عندنا مناطق اللي هي مناطق سي، وأيضا في بعض المناطق لازالت تعاني من انقطاع في الطاقة الكهربائية في قطاع غزة مثلا، وهي بتشكل تحدي أمام ميزة الرقمنة والوصول إلى السكان عن طريق هذه الميزة. كيف برأيك أستاذ منير رح تأثر التجارة الرقمية لفتح فرص للمناطق خلينا نسميها الأقل حظا في الوصول لخدمات جديدة متوفرة إلكترونيا وتوفير فرص عمل أيضا لهم؟ برجع بأكد على أهمية ثلاثية منظمة العمل الدولي، أنه لا يمكن الدخول في أي من القطاعات اللي حكيناها دون ما يكون هناك في حوار اجتماعي. والمقصود بالحوار الاجتماعي هو ليس فقط حوار، إنما ربط صاحب أو صاحبة العمل بالعامل أو العاملة بالحكومة، والحكومة هنا وزارة العمل وكمان وزارة الاقتصاد، تدخل وزارة تكنولوجيا المعلومات والاتصالات والريادة والتمكين. لابد أنه يكون لو كان في توجه صادق وصريح ضمن التداخلات اللي أعلن عنها دولة رئيس الوزراء قبل اجتياح الوباء لفلسطين بالتحديد في موضوع الكلاسترز. أعتقد كمان لابد من أن يكون هناك في تعمق في موضوع تكنولوجيا المعلومات والاتصالات والاقتصاد الرقمي الافتراضي وكيف ممكن نعالجه. لا يمكن نفرض على فلسطين ما هو أكبر منا. إسرائيل للأسف الشديد عمالها كثير بتاخذ بشكل غير مباشر من طاقاتنا ومن مواردنا البشرية وبتستغلهم ويبتزوا من مشغلين عرب للأسف الشديد فلسطينيين وشركات فلسطينية، لأنه فيش تشغيل عندنا. أكثر بيقولوا من 700 خبير وخبيرة فلسطيني بتكنولوجيا المعلومات يتم ابتزازهم للأسف الشديد وسوء معاملتهم وأقل من الأدنى للأجر إسرائيليا. عمالهم بتقاضوا لكن بالنسبة للبطالة. بدنا نركز إنه ما نخلق إحنا بس مجتمع قابل للتأقلم مع الاقتصاد الافتراضي، لابد نركز كمان على مهن وعلى حرف ما بتحتاجش لهالإشي ولكن ممكن يساعدها الافتراضي. لسه ما وصلناش لدرجة إحنا ميكانيكيين يعالجوا قضايا عندها خراب بالسيارات المتخصصة أوتوماتيكيا. ما خلقنا ليش ما نطلع شيء بعيد كتير عشان نلحق إسرائيل وما بعد إسرائيل، لطالما إمكانياتنا وقدراتنا سياسيا اقتصاديا اجتماعيا محصورة جدا وهي في انحصار أكثر. بدي أرجع أركز على الحق العمالي. كل شيء بنحكيه عمالنا بدنا نحسن الجودة وبدنا نقرب المسافات وبدنا نساعد انه نوصل السلعه بالشكل المناسب او الخدمه بالشكل المناسب بالسعر المناسب. ما ننسى كمان انه وراء كل هالشيء في انسان بدنا نحافظ على كرامته الانسانيه، انسان بده يكون تابع لنقابه، حق نقابه له، مش نقابه سياسي. بدي نقابه فيها الاطار الافتراضي، نقابات شبابيه من الشباب والصبايا اللي عم نخرجهم بتكنولوجيا المعلومات يعرفوا حقوقهم، يدخلوا على مناقشه قانون العمل اللي عماله حاليا بتراجع وتشريعاته واجراءاته، يدخلوا على العمل النقابي ويعملوا لحالهم نقابة نزيهة شفافة بتلبي احتياجاتهم وبتقوم مع متطلبات العصر، مش بالضرورة النقابات اللي حاليا موجودة. وممكن يكون في عندهم صناعات يعملوها. أصحاب وصاحبات العمل التقليدي كمان ندخلهم في مرحلة توعية وتثقيف لما قد يؤول عليهم هذا القطاع من در للربح فيما لو يعني أوبر لما دخلت وكريم نجاح عالمي رهيب. حاليا وقفوا كلهم بهالسبب اللي اجى ضرب الانسانيه كلها فعلا. إلا درس نرجع للي بقوله العداله الانسانيه والعداله الاجتماعيه وكرامه الانسان وساعات عمله وضمانه الاجتماعي. منعنا الضمان الاجتماعي. لو عندي ضمان اجتماعي بفلسطين بهالوضع الكارثي اللي انا فيه ما احتجت اطلع اكثر من اني اقول هي الضمان الاجتماعي وقف للعمال والعاملات بالذات في القطاع الخاص من المدخرات اللي كانت عندهم من الاقتطاعات. هذه الحقوق الانسانيه اللي نفكر فيها، مش بس كيف بدنا نطلع. هي التكنولوجيا ضربتنا وقالت للاسواق الماليه والبورصه الماليه خذي قد ما بدك راس مال قد ما بدك امبرياليه توكلي على الله خذي اللي اخذتي. شو بالمقابل اخذنا؟ بعد للانسانيه والبعد عن الانسان. الانسان اغلى ما نملك. كان الانسان
هو عامل ولا صاحب عمل ولا حكومي. بدنا نرجع الحوار الاجتماعي والمدني. لابد أن يكون كمان الشباب اللي بتخرجوا من الجامعات يكون هناك في توعية وتثقيف لهم لواقع سوق العمل، وهذا من حيكون فقط اللي بيحبوا يدخلوا، لكن بدنا نحافظ كمان على الخباز اللي بيعمل خبزاتنا، وبدنا نحافظ فعلا على يعني انه ما يتم التعامل معاه كانه اي حدا عاطل عن العمل او اي حدا مش ملاقي شغل يروح للمنصه الرقميه الالكترونيه بدون ما يكون في هناك فهم كافي لمخاطر هذه المنصه ولكيفيه استخدامها. وانا هون بحب اقرا في تعليق من قطاع غزه كمان، لانه حكينا عن اهلنا في غزه. يوسف محمود الحلاق بيحكي خليني اوضح شغله بحكم عملي في حاضنه BTI في غزه، احنا وعده مؤسسات مندرب شباب في غزه ليكونوا عاملين عن بعد بشكل قوي وفعال. يقول ايضا خلال السنه ونصف الماضيه دربنا اكثر من 450 شاب وشابه في تخصصات مختلفه اغلبها برمجيه، واصبح اكثر من نصفهم قادرين على العمل والمنافسه في هذه المنصات بشكل قوي وكبير، وهناك الكثير من قصص النجاح. وطبعا احنا جاهزين لو اي جهة حابة تعرف اكثر عن هذا المجال والتجربة اللي عملناها في الحاضنة. وشكرا لكم على طرح هذا الموضوع ولضيوفكم المميزين. شكرا يا يوسف الحلاق من غزة. وهون سري بحب تعلق على اللي قاله ايضا يوسف بتعليقه، حتى برضه ننتقل لموضوع آخر وهو تطوير التشريعات اللي بتحمي الانتهاكات المتعلقة بالحقوق الرقمية. سري. اول شيء شكرا يوسف، طبعا يوسف زميل واحنا متابعين شغله وبنعرف قديش بيشتغلوا BTI بغزه وغيرهم صحيح. كمان من الانكيوبيترز، يعطيهم الف عافيه. بدي احكي بس نقطتين قبل ما احكي الريكومنديشن. اول شيء في فرق بين ما نطلع على التجاره الالكترونيه والناس اللي بتشتغل سوفت وير، يعني في فرق واضح يعني، فلازم نعمل هاي الديستنكشن. الشيء الثاني انا بدي بس اعرج بسرعه على توصيات التقرير لانهم بحسها انها بتعطي ملخص جيد لا باس به. تفضل. احنا ملخصات التقرير تبعونا قسمناها لاربع اقسام. اول قسم له علاقه بالديجيتال اكسس او الاتصال الالكتروني، فهون احنا بنطالب سلطات كامله الفلسطينيه بالتحكم بالاي سي تي انفراستراكشر، وكمان بالترددات الطيفيه سواء 4G، ولما 5G يجي وقتها كمان لازم ما تتاخر زي ما تاخر ونمسك الاتصال تبعنا. اثنين، بنطالب شركات الاتصال ووزاره الاتصالات بانها تامن سرعات انترنت باسعار قليله وسرعات قويه وباندويث. هلا شوف مع التعليم الالكتروني شفنا قد ضعيف وعم بيأثر على كتير من الامور، فبنطالب من هاي الشغلات. كمان بنطالب السلطات انها تحافظ على البرايفسي تبعت الناس واشخاصهم، وهي كلها ضمن انترناشونال لو وكلها منصوصه عليها وستاندرد عالميه. اثنين، الجزء الثاني هو بالنسبه للفاينانشال اكسس، بنطالب البنوك وسلطه النقد انها تتفهم واقع الفريلانسر ايكونومي والجيج ايكونومي، تساعد الشباب انهم يفتحوا حساب بنك بدون ما يجيبوا ورقه من الموظف. اثنين، تعطيهم فيزا كارد تسمح لهم انهم يفتحوا اكونت على الفري على هاي المنصات اللي بتأمن لهم شغل عمل. ثلاثة، تعطي لونز للناس اللي بتشتغل بالديجيتال ايكونومي، لانه الناس اللي عندها ستور اونلاين وبتبيع اشياء من بيتها ما عندها إشي انها تحجزه ولا ترهنه، وصعب تلاقي كفيل هالايامات، ما في حدا بيكفل الثاني. فبرضه لازم تلاقي طريقه معينه انها تعطيهم قروض صديقه. اخر إشي كمان بالنسبه لللوجيستكس، غير عن رام الله بقيه المدن يلا صحيح. شدوا حالكم. صحيح. اسماء للشوارع، ارقام للبنايات. هذا مشروع كان جاي للوزاره من 2011 اوريدي مسستمه، اوريدي في زيب كود، بوستال كود. كل بيت له 7 ديجيتس بفلسطين، لازم كل مواطن فلسطيني يعرف شو ال7 ديجيتس تبعونه. هدول ممكن يكون لهم استخدامات كثيره لقدام وتساعدنا ناخذ فلسطين قدام ديجيتال كثير وايز. البريد زي ما قلتي، اسرائيل مش لازم تتدخل بالبريد الفلسطيني، لازم يكون بريد مستقل، احنا بنجيب من وين ما بدنا، بنودي لمين ما بدنا. في قصص سمعنا عنها، ناس طلبت فستان عرس وصل الفستان بعد ما صار مراسم الزفاف للاسف. صحيح. كمان نطالب الحكومه انها تساعد على الاي جوفرمنت سيرفيسز والدفع اونلاين والتوعيه هاي. وباي ذا واي، رب ضاره النافعه، هذا الكورونا ورجانا قديش انه لازم نسوي اشياء اونلاين وبسرعه يعني. ويعني وكيف لازم نعجل هاي الشغلات.
اخر شيء بالنسبه للبوليسي زي ما قلت، لازم يفهموا، لازم التشريعات تاخذ بعين الاعتبار التقدم التكنولوجي، الترندز اللي عم بتصير عالميا. احنا دولة تحت الاحتلال صحيح، بس احنا ناس عايشين وناس بنفكر وناس بنشتغل وناس بدنا احسن شيء موجود بالعالم يكون موجود عندنا. نعم. شكرا سري. استاذ سام، هون انا بدي احكي معك بخصوص الجوجل ماب اللي بتحدد مواقع الناس وبتسهل انها توصل السلع للزبون عن طريق تحديد موقعه، الا انه لا زال في بعض المواقع في فلسطين لا تحددها الجوجل ماب. بنحكي عن معظم القرى والمناطق البدوية الفلسطينية. شو رأيك بهذا الموضوع؟ قبل ما اجاوب حابب بس ااكد على زميلنا في غزه اللي حكى. نعم. وانا بنشد ان اي شركه فلسطينيه في الضفه على سبيل المثال قبل ما يدور على خدمات في الخارج من خلال الاونلاين، ندور من خلال الاونلاين لشعبنا. مش قاعدين نوصل لغزه، ولكن نقدر نشغل اهل غزه، وغزه بدنا يشغلوا اهل الضفه من خلال هذول البلاتفورم. بلاش نقدر نفكر الاونلاين فقط معنا، لازم نشتغل مع الخارج. لا الجوجل مابس وغير الجوجل مابس، يعني في كم هائل من الشركات، من الابل ستور للجوجل مابس لسامسونج لكثير من الجلوبال بلاتفورمز، في خلل في كيف بتعاملوا مع فلسطين. نعم. وانا يعني فيش وقت ان اجرد شو اللي سويناه مع باي بال بالذات، بس حابب اطلع بشويه من الدروس اللي تعلمناه اللي ممكن نطبقها على اي شركات من الشركات العالميه. الخطوه الاولى اللي تعلمناه ان لازم يكون عندنا هدف واضح. يوم نخاطب هذول الشركات مش طالبين منهم يحرروا فلسطين، طالبين منهم يقوموا في الخدمه نحو فلسطين زي ما بقوموا فيها نحو اي دوله ثانيه. نعم. اثنين، لازم نحتك في هذول الشركات بكل مستوياتهم، مش فقط في الجرايد، مش فقط اعلاميا، مش فقط رساله واحده ونخلص. لازم نشتغل على كل المستويات طبعا بشكل حضاري في كل احتكاكاتنا مع هذول الشركات. ثلاث، لازم ما نقلل في العمل الميداني اثناء التحاور مع هذول الشركات. واحنا نحكي مع باي بال في الشارع كان في مجموعه بتظاهروا قدام شركه باي بال في عده مدن. نعم. كان على التويتر حمله خاص يدعم النقاش اللي كان يصير مع الشركه. فهي الموضوع متكامل، مش فقط من خلال جهد واحد. نعم. 4، لازم نكون في تحالفات. احنا في الاخر في معركه سياسيه، مش في معركه فنيه ولا في معركه ماليه، احنا في معركه سياسيه. بدون تحالفات في هذول الحملات قدرتنا ننجح راح تكون اقل. 5، ان يكون في طاقم مدفوع الاجر لمتابعه الحمله قضيه اساسيه. نعم، كلنا بما في انا مقتنع وشغال في قضايا تطوعيه، ولكن في المعارك اللي بتطلب سنوات من الشغل والتركيز لازم يكون في حدا بيقوم الصبح وبيفكر في هذا الموضوع كشغل. وكآخر شيء ومرة ثانية بعيدها، احنا خاضين معركة سياسية وليس شيء آخر، ولازم نضل منظومة سياسية في بالنا واحنا نناقش مع هذول الشركات. عندهم واجب، دولهم عندهم واجب انهم يخدموا فلسطين زي اي دوله ثانيه، خصوصا بعد 2012 وسجلنا كدوله في قائمه الامم المتحده. شكرا استاذ سام. بدي انهي مع الاستاذ منير في دقيقتين او اقل. استاذ منير، الجهات اللي بامكانها العمل على تحفيز البنية التحتية الرقمية في سلوك التجارة الإلكترونية والشركات الناشئة بين فئة الشباب وخريجي الجامعات إذا سمحت. بدون شك هناك جهات متعددة القطاعات، منها الحكومية ومنها القطاع الخاص مهم جدا، ومنها المجتمع المدني. وزي ما بقول دائما كمنظمة عمل دولي بنصل على تواجد دائما كلمة وصوت العامل والعاملة في كل القرارات والسياسات والإجراءات. لابد من حوار اجتماعي مفتوح وحوار مدني مفتوح عشان يطال الموضوع الفائدة للجميع. هو مستقبل نؤمن به كمنظمة عمل دولية، هو أعماله بياخذ اهتمام أكثر. إنما حتى هذه اللحظة، حتى إعداد تقريرنا المئوي اللي طلعنا في كل التوصيات لهذا القطاع تحديدا، لقينا إنه حتى هذه اللحظة لم يتم العمل على مأسسة وتشريع سياسات وقوانين في هذا الصالح، وهناك الكثير من الانتهاكات بهذا السبب. فلنعود بالدرجة الأولى إلى الإجراءات،
إلى قبلها القوانين والتشريعات، السياسات الموضحة، وهذه بتتطلب من كل الجهات الفاعلة. هناك لجنة اقتصادية بفلسطين شكلت من أجل مراجعة اقتصادية فيها 21 ممثل وممثلة من كافة أطياف المجتمع المدني والحكومات والقطاع الخاص والتعليم بيشرف عليها دولة رئيس الوزراء، وهي كانت بتعد من ضمن جملة إعدادهم مراجعة لاستراتيجية التشغيل في فلسطين. أعتقد ضمن التشغيل، وسؤالي كان عن التشغيل، إنه لابد من التطرق في هذا الموضوع بهذه اللجنة عالية المستوى، وأنا سعيد إنه فيها بيقعد كمان التجار وبقعد فيها كمان النقابيين والمجتمع المدني. أعتقد هذا موضوع مهم جدا يطلع عليهم. توصياتكم بهذه الحملة المشكورين عليها مهم تنتقل عندهم، لأنهم فيهم عند 7 وزارات والباقي كله من أطياف المجتمع. أعتقد يجب التوعي لهذا الشيء لأنه هذا مستقبل فلسطين. لكن هناك التدرج، هناك أوضاع سياسية للأسف الشديد بتحول دون أنه فلسطين تتمتع بما لديها من إمكانيات بشرية، موارد بشرية. بالرغم من هذا قصة غزة وقصة الضفة الغربية والقدس الشرقية تحت الاحتلال إنما هي دائما إثبات على الإنسان الفلسطيني وقدرته على إثبات ذاته أينما حط، سواء باحتلال صحيح. بقهر، بعزل، بما شاء ذلك. بكل شيء يحاول الفلسطيني إثبات ذاته ويتحدى كل الصعاب، لأن الظروف التي نعيش فيها يعني تحتم علينا ذلك أكيد بفعل الاحتلال. شكرا لكم ضيوفي اليوم اللي استفدنا من خبراتكم الواسعة في مجال فرص التجارة الرقمية في فلسطين والتحديات التي تواجهنا. وإلى هنا نصل إلى ختام جلسات هذا اليوم من منتدى فلسطين للنشاط الرقمي 2020، والذي ينطلق هذا العام تحت عنوان رقمنة فلسطين بين التهديدات والفرص. أشكر ضيوفنا الذين شاركونا الجلسات سواء في الاستوديو أو عبر سكايب، وأشكركم ضيوفي الكرام ساري طه استشاري رئيس في مومنتم لابس، شكرا جزيلا لك. أيضا سام بحور شريك في إدارة شركة إدارة المعلومات التطبيقية، شكرا. ومنير قليبو ممثل منظمة العمل الدولية في فلسطين، شكرا جزيلا لك. وكنت معكم في التقديم ريم العمري، أشكركم على طيب المتابعة وإلى اللقاء.